القدام للقياد سجدت لدى الأداء يقبل مجاهدا تخاطب من عني إذا كان يدل سهول رسول الله إلي قال للمنى وقد كان عني كل كسول يساسق قدرت وبالألا إني مؤانس بكون قديم المصطفى كما كان سلامي لا أم تواقب القنوى لدى الظهر لا أخذ نسيق الميون سروثي محنوة قبل لنبي بما فخر منعسال سننت وتوائي كل كمال متبي سفا وما لسان من مساسس